درتو؟ كيف بقات الاحوال ديالكم؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كنتمنى هذا النهار يكون زوين ليكم. اليوم يمكن ما المهم ما بديتش انا معكم من الاول الفيديو ديالي. هذا نهار جديد، كنتمنى انكم تكونوا بصحه جيده، وكنتمنى ان رمضان ما يكونش غلبكم. المهم انا هنايا راه مصايبه التعميره نتاع لي كي كتشوفوا هانتوما. المهم غنشارك معكم لاباط لافاز كتبقى اختياريه، الحريره راه كنطيب. غنشارك معكم شنو غادي ندير دابا. غادي نحرك، غادي نقطع بعدا شويه ديال البصله الطاريه نديرها تما. قلت لكم غادي نزيد ليها هذا البصله خضاريه، نقطعها طريفات. غادي يكونوا فيديوهات ان شاء الله جدادين في القناه. نحط هادشي اللي خطات نزيدو تما، ونخليكم حتى نكمل انا التقطاع ديالي ونولي نرجع لكم. دابا درت واحد شويه لا فاغ راه هي طابت. دابا درت هاد الفليفله، عندي فلفله بيض غادي نشويها وغادي نخللها، غادي نوريكم كي غادي ندير لها. غنرقدها. عندي هنايا غادي نصاوب دابا لاباط ديال لي. عندي هنا كاس ديال الزيت، عندي راه هو الماء دافي، عندي غرغر، عندي غندير لا موطار، عندي هنايا طحين تندخر ونقول لكم شحال دخلت ديال الطحين في العجينه. غادي ندير شويه ديال لاصوص صوجا، وغادي ندير شويه الزعتر وشويه الربيع ديال المعدنوس. هانتوما انا غنوريكم شنو غادي ندير، غادي نولي نرجع لكم. دابا زدت هنايا الزعتر كي كتشوفوا، ها هو مع الزويته. غنزيد شويه ديال المعدنوس، كتجي لاباط لوغو ديالها زوين، و ميم طون كتجي مديكوريا. غادي نزيد واحد شويه ديال لاصوص صوجا، ما غنكثرش. ها هو، وغادي نديرو واحد المعلقه نتاع لا موطار الثلاجه باش تستنفوا دابا لاصوص صوجا. غادي نمسحها ونرجع لكم. دابا غادي نخلط هادشي ونزيد الماء اللي عندي هنايا كامل. غنخدمو دابا كي كتشوفوا زدنا الماء وخلطنا كلشي. غادي نزيدو الطحين، دابا غنزيدو بالفوي وغنشيلو باقي خاص. غادي نزيدو هنا باقي غيخصني انا الطحين. المهم غنجمع العجينه ونولي نرجع لكم. دابا كي كتشوفوا كنزيد باقا كندخل فيها الطحين. هادي دابا الزلافه الثانيه. الفلفله ديالي باقا كتشوى. هانتوما كتحاولوا تجمعوها، راه ما كتخرجش الزلي كله، صافي هي كتجمع كتخليوها ترتاح وتولي على ما نجمعها ونولي نرجع لكم. كي كتشوفوا ها هي من بعد ما عجنتها، راه ما دلكتها ما والو، هانتوما كتجي مطلوقه. غنخليها ترتاح ونجمع ديك البنينه فين خدمت ونولي نرجع لكم. ها هي وجدات، غادي ناخذ منها شويه اللي غادي نطلق نخدم باش نصاوب بهم دي سوشون وغنعمرهم. غنوريكم غنفلوري الطحين ونطلق الطحين هنا من الفوق. ادريس اسكت. غنطلقوا لاباط، هلا ما نطلقها ونولي نرجع لكم. كي كتشوفوا غادي نقطع بالقطاعه. انا اختاريت نديرهم كبارين شويه. عميته انا نعيدك يلا. عميته عميته
دابا غادي ندير كي كتشوفوا هما قطعتهم، غندير فيهم التعميره وغادي نسدهم. دابا غنبداو نعمروها غير شويه. طومي تجيري شويه ادريس شويه مامي. واخا مامي سيري كيسي انا نجيبك كي كتشوفوا كنشدوها نديرو فرشيطه في الطحين نحاولوا نسدوها. انا غادي نولي نعاود قدامكم وحده اخرى وغنستمر. هانتوما ها هي كي كتجي غنستمر انا هكا، ومن بعد نولي ديك الساعات بعدا ندهن اللاطه فاش غنحط هذا الشيء. ماما هادي نحطو غنحطو هادي كي كتشوفوا في اللاطه. غنعمر هادو غنعمر وحده اخرى قدامكم عاود. حاولوا ديروا لها الطحين باش ما تسخنكمش في هذا في بلاصه في السطح د العمل. غنحاول نشدهم. غنستمر هكا حتى نولي نرجع لكم من بعد. هما لي سوشون ديالنا وجدوا. هانتوما غادي ندهنهم. نخليكم معايا واحد الدقيقه. عطاوني ديك اللاطه وهاد اللاطه ها هي وبقات ليا هاد العجينه حتى هما ما فيهمش الخميره. غنديرها في الفريغو حتى كنحتاجها وتنجبدها. دابا باش غادي ندهنهم غادي ندير الزيت مع لاصوص صوجا وشويه الشاونيه ونرجع لكم. دا هو الخليط ديالنا باش غادي ندهنو. دابا غنبداو ندهنو هادو ديالنا ندهنهم ونولي نرجع لكم. كي كتشوفوا ها لي سوشون ديالنا هذا هو اللوين اللي كيعطي. غنكمل الدهين ونولي نرجع لكم. هذا هو شكلهم من بعد ما دهنتهم. دابا غادي نجمع هاد الدنيا هادي ونخليكم عاوتاني تشوفوا شنو غادي ندير اخر. المهم هادو هما ساليناهم وانتم معايا. اليوم انا شويه ما نكذبش عليكم بزز باش نقضي، ولكن المهم حنا غاديين. هنا كي كتشوفوا غادي نصاوب اون كريم سيترون. درت الحامض، درت السكر، درت لا كريم باتيسيير. المهم غادي نخليهم يديروا يتزجاج مع بعضياتهم. نحركهم مزيان. غنبقى كنحركهم حتى يعقدوا ونرجع معكم نوريكم شنو غندير بهم. كي كتشوفوا وجدات هنا الماء فيها هاد المعلقه ديال الزبده ونحركها حتى تذوب مزيان. هانتوما كتشوفوا غنخليوها تبرد شويه ونجيب لافون ديالي باش نبدا نوجد. انا عهدي بهذا بالكاميرا كانت كتصور، هي ما كتصورش. ما تحركيش ماما لاباري، ما تحركيش لاباري. دابا غادي نبدا بلا ديكوراسيون. لذيذة. لذيذة جدا جدا جدا. لذيذة. قولي له هضري. علاش ما خدمتيش؟ شمتي. هضري قولي له. شوفي ادريس كيهضر. البنات هذه جديدة. قالت لكم البنات هذه جات جديده. دابا اليوم نور الهدى اللي كتهضر معاكم.
كي كتشوفوا جديدة لذيذه ادريس. جديدة بزاف. حاورة البنات كي سمعتوا هذه لا كريم سيترون كتجي زوينه كتعجب الوليدات الصغار. نتوما سمعتوا وليداتي. دابا غادي نكمل لكم لا ديكوراسيون ديال هاد لا سالاد هادي. نعم. هاد لي طارتوليت دوختيني قلت لهم لا سالاد لي طارتوليت غادي نديرهم بلي فخوي. لا سالاد نيت. لا سالاد نيت. لا سالاد هما اللي فيها ضامن وفيها هادوك سالاد الفخوي. الفواكه. هي هي ديك سالاد. بلاش الخطات. البنات راه خطات. هاكي هاي عاودت لكم من الأول. عطي ادريس تاو. يا باي. واخا. واخا مش فين تلفاز. واخا مامي نصاوب ونعطيك. عيني نسالي حبيبه ديالي. البنات هي تدي لها الفريق دابا. يلا بريزونطي له معنا. يلا قولي لهم شنو كنديروا. تدي الفريق. دابا ندير شويه ديال الفريق. ياه يا سمعوها البنات راه هي الشاف اليوم. سمعوا الشاف ديالنا. برجنا. والبيضه. شنو الهدى. صافي هاي. وقلنا غنستمر هكا ونولي نرجع لكم تنكمل الفراز ونولي نرجع لكم. دابا نديروا الخوخ كي كتشوفوا. ها وحده وحده هاي شلتي فوق دابا. وحده البيض. البيض. وحده اخرى. البيض. وفي نساليو نقطعو. كي كتشوفوا ها هما نضربوهم بالناباج وندخلهم للثلاجه ونولي نرجع معكم في داكشي اللي غندير. المهم كي قلت لكم يلاه ساليت ما بقاش بزاف المغرب. الفلفله ديالي هي غسلتها غادي نحيد منها هذا الشيء وغادي نرقدها في هذه القريعه. راه عندي بالالوان كي كتشوفوا غادي نرقدها في القريعه ديالي. نتوما كي كتشوفوا نحيد هادي من هنا نجيب الزويف نمسح هذا الماء اللي خلات تحتها. كي كتشوفوا غادي نجيب شويه ديال الزعتر وشويه ديال الزيت البلديه غادي نديرهم لها. ها نتوما بالنسبه للزيت البلديه غادي نعمروها بها ونحاولوا نخليوها تهبط بعدا لتحت. ها نتوما كتشوفوا الزعتر ديالنا ها هو. ندير المليحه خلاص. بالنسبه اللي كيبغي يدير الثومه يديرها، اللي ما بغاش يدير الثومه ما يديرهاش. انا غادي نحاول نحرك بواحد المعلقه تكون نقيقيه كي كتشوفوا هانتوما باش الزيت يهبط لتحت. بلاتي وقول لي كي كتشوفوا كنحركها. هانتوما هي راه شربات الزويته ديالها كامله. غنزيد شويه ديال الزيت باش نغطيها في مره. وها هي الفليفله ديالنا واجده. ترجع لكم مع الطبله ديالي ديال الفطور. البنات هادو هما لي طارطولات ديال لي فخوي اللي صاوبنا قبيله. هذا لي سوشون ها هما طابو تحمروا شويه. المهم ها البيضات راه هذيك راه هي محنشه كنت صاوبتها بالحوت والعصير خلاص. والطبيله ديالنا هي هذه. المهم كنتمنى الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال. ما تنساوش لايك وسبسكرايب وشير مع لي زامي ديالكم. والى اللقاء في فيديو اخر وانتظروا دائما الجديد. قولي لهم ديروا لايك نور. قولي لهم ديروا لايك وسبسكرايب. لايك وسبسكرايب. وسبسكرايب.